السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم معنا اليوم في هذا الفيديو جديد. إذا كنتوا أول مرة كتشاهدوا القناة ما تنسوش تشتركوا معنا في القناة بالضغط على زر الاشتراك، الزر الأحمر اللي كاين أسفل الفيديو، فعلوا زر الجرس باش تبقاو تواصلوا دائما بالجديد ديال الموديلات الجلابة والقفطان المغربي، وكذلك الجديد ديال الأثواب. ما تنساوش الضغط على زر الإعجاب كتشجيع لنا على الاستمرار والبحث دائما على الجديد ديال الموديلات. اليوم جبت لكم تشكيلة راقية ديال الراندا المغربية في الجلابة والقفطان. كنتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. كما كتشوفوا عندنا جلابة بالثوب ديال كريب مخدومة بالراندا عريضة، كذلك جلابة بالثوب ديال كريب مخدومة بالراندا رقيقة. كذلك جلابة أو double جلابة بالثوب ديال كريب مخدومة بالراندا رقيقة مع التنبات ديال العقيق، خدمة راقية ديال الراندا. كذلك نفس الموديل. قفطان بالثوب ديال كريب مخدوم بالراندا عريضة. جلابة بالثوب ديال كريب مخدومة كذلك بالراندا رقيقة. جلابة فصالة مخزنية مخدومة بالراندا رقيقة تريس في ال col أو في القب. جلابة ميني جلابة. قفطان بالثوب ديال كريب مخدوم بالراندا رقيقة مع الطرز الرباطي. قفطان راقي بالحزام، الحزام ديال المجدول او الحزام ديال السير. كذلك جلابة بالقفطان مخدومة بالراندا رقيقة. جلابة بالثوب ديال كريب مخدومة بالراندا عريضة دريس في القب وفي الكمام. كذلك جلابة أو double جلابة مخدومة بالراندا عريضة. كذلك جلابة بالثوب ديال الجوهرة مخدومة بالراندا عريضة دريس في القب وفي الكمام، خدمة راقية. كذلك جلابة بالثوب ديال كريب مخدومة بالراندا عريضة مخدومة بالألوان، كذلك دريس في ال col أو في القب وفي الكمام. قفطان بالثوب ديال الجوهرة. كذلك جلابة مخدومة بالراندا عريضة مع التنبات ديال العقيق أو الحجر المهرس. جلابة بالثوب ديال كريب مخدومة بالراندا عريضة بالألوان. دائما الموديلات، الاستفادة والتعرف على الجديد ديال الراندا المغربية لهاد السنة هذه. قفطان بالثوب ديال الجوهرة مخدوم بالراندا رضا. كما كتشوفوا قفطان مخدوم بالراندا رضا منبت بالعقيق. كذلك قفطان بالثوب ديال الكريب مخدوم بالطرز الرباطي وملاقي بالراندا رقيقة مع دريس في ال col وفي الكمام. القفطان بالحزام. كذلك قفطان بالثوب ديال الكريب مطروز بالطرز الرباطي وملاقي بالراندا رقيقة، كذلك دريس في ال col وفي الكمام. كذلك قفطان بالثوب ديال الكريب مطروز بالطرز الرباطي، جلابة مخدومة بالطرز الرباطي وملاقية بالراندا رقيقة مع دريس في القب وفي الكمام. الموديلات راقية ديال الراندا المغربية، كنتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش الا كنتو اول مره كتشاهدوا القناه اشتركوا معنا في القناه بالضغط على زر الاشتراك، الزر الاحمر اللي كاين اسفل الفيديو، فعلوا زر الجرس باش توصلوا ان شاء الله دائما بالجديد ديال الموديلات. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. شكرا لكم على المتابعه والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.